السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مصطفى محمود وفيديو جديد على قناة زي كاونتينج بلانيت أو كوكب المحاسبة. خليكم معانا. اهلا بكم مرة تانية والفيديو رقم 1 في سلسلة المحاسب المالي المحترف. في السلسلة اللي فاتت في سلسلة اصول المحاسبة المالية كنا خدنا فكرة عامة عن المحاسبة واصلها ايه والفكرة بتاعتها وازاي شغالة والدورة بتاعتها ماشية ازاي، وكنا اتكلمنا عن الدورة المستندية والناس اللي بتستفاد من القوائم المالية، وبعد كده خدنا مثال بسيط بعض الامثلة العملية وعشنا معاها من اول لما بنجهز قيد اليومية وعملنا شكل قيد اليومية بيبقى ماشي ازاي، وبعد كده رحنا لدفتر الاستاذ ورحلنا منه لميزان المراجعة ومنه عملنا قائمة الدخل وقائمة المركز المالي بشكل مبسط طبعا. واحنا قلنا المرة اللي فاتت ان احنا في حاجات كتير ما اتكلمناش عنها، بس كان الغرض ان احنا نديكم فكرة مبسطة عن المحاسب بيفكر ازاي او المحاسبة المفروض بتشتغل ازاي. في السلسلة دي ان شاء الله هنبتدي نتكلم على التفاصيل اللي احنا ما اتكلمناش عنها، وهنبتدي نخش بشكل احترافي اكتر ونركز في الحاجات اللي هتخليك محاسب مالي محترف. وعشان ما اطولش عليك خلينا نروح للشرح على طول. في البداية كده باعتبارك محاسب المفترض انك هتشتغل في شركة، فخلينا في الاول ان نتكلم عن انواع الشركات اللي موجودة بشكل مختصر سريع عشان تبقى انت عارف نوع الشركة اللي انت بتشتغل فيها ووضعها ايه. لو جينا قسمنا للشركات من ناحية الكيان القانوني بتاعها هتلاقي عندنا متقسمة لمجموعة اقسام. اول حاجة عندنا هي المؤسسات الفردية. المؤسسات الفردية ببساطة هو عبارة عن شخص فتح مؤسسة او كيان قانوني عشان يمارس نشاط معين، بس بيكون في مسؤولية كاملة عن النشاط ده، فبالتالي كامل إيرادات المؤسسة بترجع لصاحب المؤسسة، وفي المقابل كافة الالتزامات اللي على المؤسسة بتكون ملزومة منه إلزام شخصي، فبالتالي حتى لو المؤسسة ككيان قانوني ما قدرش يوفي بالتزاماته المسؤولية بتعود عليه برضه كصاحب مؤسسة، فبالتالي هو مسؤولية كاملة عن الموضوع. ونقدر نقول ان الموضوع متداخل اكتر لدرجة ان الايرادات اللي بتيجي من المؤسسة بتعتبر من ضمن ايراداته الشخصية اللي ممكن يحاسب عنها في حسابات الدخل او حسابات مختلفة كالتزام شخصي عليه هو. بعد كده عندنا شركات الاشخاص، وشركات الاشخاص من اسمها شركات اشخاص لان الشخص بيكون ليه اعتبار في المنشأة اللي موجودة اللي احنا بنتكلم عليها. ومنها عندنا شركات التضامن وعندنا شركات التوصية البسيطة. بالنسبة لشركات التضامن هي عبارة عن مجموعة شركاء، شخص أو 2 أو 3 اسمهم شركاء متضامنين، ومعنى متضامنين إن هم مسؤولين مسؤولية كاملة عن الالتزامات الخاصة بالمنشأة، فبالتالي أي التزامات المنشأة مش هتعرف توفيها بيعود للشركاء المتضامنين وفي أموالهم الشخصية للوفاء بالالتزامات دي. أما بالنسبة لشركات التوصية البسيطة فهو فيها نوعين من الشركاء، شركاء متضامنين وبيسري عليهم نفس اللي احنا قلنا عليه في شركات التضامن، وفي نفس الوقت عندنا شركاء موصيين. والمقصود شريك موصي هو عبارة عن شخص التزامه فقط في حدود راس ماله في الشركة، فبالتالي لو حصل أي عجز أو التزام على المنشأة ما بنرجعش لأمواله الشخصية، فبالتالي هو حامي أمواله الشخصية، بس في المقابل هو ما بيطلقش عليه تاجر، ما بياخدش لقب تاجر بعكس الشريك المتضامن. يعني نقدر نقول إن هو مجرد مستثمر برأس المال، تمام، ملوش حق في الإدارة ولا يطلق عليه لقب تاجر، هو مجرد مستثمر في راس مال وبياخد حصته من الأرباح. لكن في حال عجز المنشأة عن سداد التزاماتها بيعود للشركاء المتضامنين في الشركة وليس شركاء الموصين. بعد كده عندنا التصنيف الثاني اللي هو شركات الأموال. شركات الأموال من اسمها شركات الأموال لأن الأموال هي الأساس أو الاعتبار فيها، وأهم نوع منها هو الشركات المساهمة. الشركات المساهمة بيكون رأس مال الشركة مقسم لأجزاء صغيرة وكتيرة جدا، هي عبارة عن الأسهم، وكل شريك بيكون له حصة من الأسهم دي بحسب الحجم اللي هو داخل بيه. وفي نفس الوقت الالتزام اللي بيكون على الشركاء أو المساهمين في الحالة دي بيكون اسمهم مساهمين بيقتصر فقط على حصصهم في الشركة أو حصص الأسهم بتاعتهم في الشركة، فبالتالي برضو في عزل بين أموالهم الشخصية وبين المؤسسة أو بين المنشأة عفوا. بعد كده عندنا شركات التوصية بالأسهم، وهي بصراحة ما تفرقش كتير عن شركات التوصية البسيطة لأن هي نفس الفكرة،
ان عندنا شركاء متضامنين وفي نفس الوقت عندنا شركاء موصيين. الشركاء المتضامنين برضو بيكون بيعود عليهم الالتزام حتى في اموالهم الشخصية، وبيكون ليهم حق الادارة. اما بالنسبة للشركاء الموصيين فبالتالي برضو ملتزمين فقط بحصصهم او حصص الاسهم بتاعتهم في الشركة. بس بالنسبة لشركات التوسيع بالاسهم لازم لا يقل عدد المساهمين عن 3. بعد كده عندنا الشركات ذات المسؤولية المحدودة. وشركات ذات المسؤولية المحدودة هي عبارة عن شركة فيها مجموعة من الشركاء المفروض ان هم ما يزيدوش عن 50 شريك، بيكون التزامهم محدود زي ما هو من اسم الشركة ذات المسؤولية المحدودة، بيكون التزامهم فقط في حصصهم في رأس المال بتاع الشركة. والحقيقة في ناس بتقسم الشركات التوسيع بالأسهم والشركات ذات المسؤولية المحدودة بيحطوهم تحت تبويب الشركات المختلطة، لا هي شركات أشخاص ولا هي شركات أموال، وده باعتبار ان هي بتاخد بعض الصفات من شركات الأشخاص وبعض الصفات من شركات الأموال. لكن في النهاية المهم انك تعرف معنى المسمى بتاع الشركة دي، فبالتالي لما تكون الشركة بتاعتك نوع من الأنواع دي تبقى انت عارف معنى الكلام ده ايه. في برضو عندنا شركات القبضة وهي تعتبر من شركات الأموال، وهي عبارة عن مجموعة شركات، كل الشركات اللي تحت المجموعة بتندرج تحت الشركة القبضة، وبتكون الميزانية بتاعتها مجمعة. أما لو جينا قسمنا الشركات من حيث طبيعة النشاط فاحنا هنلاقي التقسيمات الآتية. عندنا أول حاجة النشاط التجاري، والنشاط التجاري بكل بساطة هو عبارة عن الشركة بتشتري البضاعة وبتبيعها بدون أي تغيير عليها، ودي برضو بتنقسم داخليا لقسمين: تجار الجملة وتجار التجزئة. وبكل بساطة الفرق بينهم ان تاجر الجملة بيشتري من المصنع مباشرة وبيبيع لتاجر التجزئة. اما تاجر التجزئة فهو يا اما بيشتري من المصنع مباشرة او من تاجر الجملة وبيبيع للمستهلك. لكن في النهاية سواء تاجر جملة او تاجر التجزئة او يسموه ريتيلر، هما الاثنين عبارة عن نشاط تجاري، وده اللي احنا هنركز عليه في الفترة اللي جاية في الشرح بتاعنا. بعد كده عندنا النشاط الصناعي وهو الناس اللي بتشتغل في التصنيع وكده، وعندنا النشاط المقاولات والمسؤول عن الانشاءات والمشاريع، وبعد كده عندنا النشاط الخدمي. والنشاط الخدمي بينقسم كتير طبعا، سواء خدمات تشغيل، خدمات صيانة، خدمات إعاشة، خدمات مستشفيات، كل ده بيندرج تحت ايه؟ النشاط الخدمي. بس احنا بالنسبة لنا زي ما احنا قلنا ان احنا هنركز في النشاط التجاري في المرحلة دي. وهنوقف لحد كده النهاردة عشان ما اطولش عليكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على كل عشان توصلكم كل الاشعارات، وما تنساش تدوس لايك وتكتب لنا رأيك في التعليقات ان شاء الله. واشوفكم الحلقة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.